اهلا بيكم. جاي لك عيان ان كاردياك ارست. ترتب دماغك ازاي؟ عندك احتمال من اتنين، اما ان انت قاعد في الاي ار وعارف من الاسعاف ان في عيان جاي لك كودينج، وعندك 5 دقايق 10 دقايق ترتب فيهم نفسك وتجهز نفسك، او ان انت شغال في الاي ار او شغال في الاي سي يو مثلا، وسمعت اوفر هيد بيج بيقول كود بلو في الاوضه الفلانيه، وانت المسؤول عن الريسبوندينج تو كودز. رحت لقيت مجموعه بيعملوا سي بي ار للعيان، وانت داخل المفروض تتيك اوفر الليد. نمسك السيناريو الاولاني، انت قاعد في الاي ار وقدامك كام دقيقه تجهز فيهم نفسك. رحت ريساسيتيشن روم بتاعتك ولقيت مجموعه من الستاف ممبرز جاهزين علشان يشتغلوا معاك. اول حاجه هتعملها هو ان انت هتفكر مين هيعمل ايه، مين هيقوم بدور ايه، وده ساعات بيكون مصدر للخبطه. فهقول لك على طريقه تقدر تنظم بيها نفسك. تخيل معايا الرسمه دي. تخيل كده ان الرسمه دي هي اوضه الريساسيتيشن بتاعتك. عندك عيان نايم على السرير، على شمال العيان في مونيتور متعلق، فوق السرير في ساعه، على يمين العيان في المكتب اللي بتشتغل عليه الممرضه، وفي الاوضه بتاعتك عندك الكراش كارت. الرسمه دي عايزك تحفرها في دماغك وتركز فيها. لما بيجي لك العيان في كود، بيبقى فيه مجموعه من الحاجات اللي لازم تتعمل في اول الكود لغايه لما العجله تدور. فمثلا محتاج العيان يتحط على مونيتور، محتاج حد يمسك الوقت ويقول لك كل دقيقتين، محتاج حد يسجل انت بتعمل ايه وبتدي ادويه ايه، محتاج حد يركب كانيولا، حد يسحب تحاليل، محتاج حد يسحب الادويه من الكراش كارت، ومحتاج حد يدي الادويه للعيان، محتاج حد يعمل تشيست كومبريشنز، محتاج حد يمانج الايرواي. وانت المايسترو اللي بينظم وبيدور كل الكلام ده. علشان نقدر نقوم بالمهام دي كلها بشكل سهل، عايزين نفكر عكس عقارب الساعة. هتفتكر الرسمة دي وتمشي عكس عقارب الساعة. فهتفتكر انك عايز توصل العيان على مونيتور، عايز حد يمسك الوقت، عايز حد يدوكيمنت، عايز حد يركب كانيولا ويسحب التحاليل، عايز حد يدرو ميديكيشنز، عايز حد يعمل تشيست كومبريشنز، وعايز حد يبدله لما يتعب، وعايز حد يمانج الايرواي سواء هيستخدم الباك فالف ماسك او هيعمل انتوبيشن. وانت التيم ليدر اللي هتبقى واقف على يمين العيان، ايدك على الفيمورال بالس وبتبص على الكلام ده كله. طيب، علشان تأساين الرولز دي قدامك طريقة من اتنين. اما انك تأساين الرول لشخص بعينه، يعني تقول يا فلان انت تعمل كذا، يا فلان انت تركب اي في، يا فلان لو سمحت اعمل تشيست كومبريشنز. ولكن مشكلة الطريقة دي في الحياة العملية ان مش دايما الناس اللي شغالين معانا في الكود انت بتبقى عارفهم، مش دايما بتبقى عارف قدراتهم، عارف مين يقدر يعمل ايه. فلقيت انه الاسهل انك بدل ما تعين الوظيفة لشخص بعينه، انك تعينها بصيغة سؤال، وهو ان انت تسأل مين عايز يعمل. Who wants to. فهتعمل ايه؟ هتقول كده: Who wants to attach the patient to the monitor? Who wants to hold time and document? وقلنا الاتنين دول مع بعض لان غالبا الشخص اللي بيسجل بيكون هو نفس الشخص اللي بيمسك الوقت. Who wants to establish an IV and give medications? Who wants to draw meds? Who wants to do chest compressions? Who wants to help out with compressions? Who wants to manage the airway? وانت المايسترو والقائد بتاع المنظومة دي. طيب، وصلت الإسعاف وجالك العيان دلوقتي قدامك، والمسعف لسه بيعمل سي بي ار. في 5 أسئلة لازم تسألهم للمسعفين. قول لي بسرعة ايه اللي حصل، وعايز مجرد 10-20 ثانية بس تعرف بسرعة كده الموقف كان عامل ازاي لما وصلوا. 2، هتسأل على الداون تايم، ودايما بيبقى فيه لخبطه ما بين الداون تايم والسي بي ار تايم. انت عايز تعرف الداون تايم اللي هو الوقت من لحظه لما العيان بقى ان ريسبونسيف لغايه لما المسعفين وصلوا له وابتدوا يعملوا سي بي ار. الفتره دي كانت قد ايه اللي هي متوقع ان الشخص يكون قلبه متوقف فيها في الفتره دي. 3، السي بي ار تايم، العيان اتعمل له سي بي ار لفتره مدتها قد ايه لغايه لما وصل لغايه عندك في الطوارئ. 4، الريذم كان ايه؟ كان في بي اي اي ولا كان في في فيب ولا كان في ايه بالظبط؟ What was the rhythm؟ 5، medications، ايه الادويه اللي العيان خدها على بال لما وصل لك في الطوارئ؟ ال5 اسئله دول مهمين.
واهم سؤالين فيهم هو الداون تايم والسي بي ار تايم، لان دول ممكن يفرقوا معاك في انت هتكمل الكود ازاي. لو عرفت ان العيان الداون تايم بتاعه كان مثلا ربع ساعه والسي بي ار تايم بتاعه كان ربع ساعه تانيين، يبقى العيان بقاله تقريبا 30 دقيقه منهم ربع ساعه كان من غير سي بي ار. فده ممكن يخليك انكلايند انك ما تكملش سي بي ار، او لما تكمل لفتره قصيره before calling the code off. اما لو كان الداون تايم بتاعك 5 دقايق والسي بي ار تايم بتاعك 25 دقيقه، هي برضه نص ساعه توتال، لكن من ضمنهم 5 دقايق بس العيان كان without a pulse، فده ممكن تخليك inclined انك تكمل السي بي ار لفتره اطول كمان. السيناريو التاني انك سمعت اوفر هيد بيج بيقول كود بلو في الاوضه الفلانيه، رحت لقيت مجموعه من الناس اوريدي شغالين وبيعملوا سي بي ار لعيان، وانت اللي المفروض تاخد الليد. ودي دايما بتبقى الصعوبه في الموقف ده، انك تروح على ناس اوريدي شغالين في جو مشحون ومكهرب، والمفروض ان انت تيك اوفر. فهقول لكم على طريقه تقدر تسهل عليكم الموضوع ده، وهي انكم اول لما تابروتش عيان زي كده تسال سؤال، وهو who is in charge here. مجرد ما سالت who is in charge هتلفت انتباه الشخص اللي اوريدي شغال على الكود، هتعرفه بنفسك بسرعه وهتقول له can I take charge. وفي اغلب الاحيان هيقول لك اوكي، لانه اوريدي عارف ان في واحد تاني مسؤول منتظر ان هو يجي، وان انت هو الشخص المنتظر ده. تاني حاجة هتعملها انك قبل لما تكمل you have to confirm that the patient is actually in cardiac arrest. لان من الاخطاء الشائعة انك تروح على ناس اوريدي بيعملوا حاجة، عارف انت نظرية القطيع، رحت على ناس لقيتهم بيعملوا حاجة رحت عامل زيهم بالظبط. ودي من الاخطاء اللي بتحصل في الكودز، ان ممكن كان عيان مثلا جاله سيجر او هايبوجلايسيميك او he didn't even code، فلازم قبل ما تكمل انت وتعوم على عوم الناس اللي كانت اوريدي شغالة انك تبوز، تقول stop compressions، وافتكر ان انت دايما عندك 10 seconds to assess the situation. حط ايدك على البلس، بص على العيان بيتنفس ولا لا، and confirm that the patient is in cardiac arrest. once ان انت confirmed ان هو in cardiac arrest هتبتدي تقول resume compressions، وتبتدي ترجع تاني للصورة اللي قلنا عليها وتفكر in an anti-clockwise fashion، وتبتدي تassign الرولز. مين اللي عايز يحط العيان على المونيتور، مين اللي عايز يمسك الوقت ويقول لنا كل دقيقتين، مين اللي عايز يسجل، مين اللي عايز يركب كانيولا، وهكذا. تبتدي تفكر في الصورة وتassign الرولز in an anti-clockwise fashion. الطريقة دي هتسهل عليك وانت بتمانج اي كود، انك اول دقيقتين 3 في الكود والناس كلها متلخبطة، ان دماغك تبقى مترتبة وعارف هتفكر في ايه وعارف هتعمل ايه. وانس ان انت ابتديت العجلة تدور وكل واحد عارف بقى هو بيعمل ايه، بعد كده هتمشي مع الالجوريثم وهتلاقي الامور سهلة بإذن الله. يبقى علشان نلخص، افتكر دايما لما تيجي تابروتش عيان in cardiac arrest وهو لسه جاي لك، افتكر think in an anti-clockwise fashion، فكر عكس عقارب الساعة. 2، اسأل دايما who wants to. لو دخلت على كود ولقيت ناس already شغالة، دايما ابدأ بانك تسأل who is in charge here. افتكر انك تاخد 10 ثواني to confirm the code. افتكر ال5 أسئلة اللي لازم تسألهم، اما للإسعاف لما يجيب لك العيان، او للشخص اللي بدأ كود قبل وصولك للكود. لعل الطريقة دي تسهل عليكم ان دماغكم تبقى مترتبة لما تقابلوا اي عيان in cardiac arrest.